والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. كان كلامنا في بيان الأدلة التي استدل بها على القول بالأعم، وبينا الدليل الأول والثاني. أما الدليل الثالث، الدليل الثالث على القول بالأعم هو صحة التقسيم، ويمكن بيان هذا الدليل من خلال مقدمات. المقدمة الأولى: كل عبادة كالصلاة والصوم والحج والزكاة وغيرها تنقسم إلى قسمين: إلى عبادة صحيحة وإلى عبادة باطلة وفاسدة. المقدمة الثانية: واشترطوا في محله أن المقسم لا بد أن يكون محفوظا في الأقسام، لا بد أن يكون شاملا للأقسام ومحفوظا في الأقسام. فحينما نقول الكلمة إما اسم أو فعل أو حرف، فالمقسم وهو عنوان الكلمة لا بد أن يكون محفوظا في الأقسام. الاسم كلمة، والفعل كلمة، والحرف كلمة. وإلا لو لم يكن المقسم موجودا ومحفوظا في الأقسام للزم تقسيم الشيء إلى نفسه وإلى غيره، كما لو قال القائل: الإنسان إما عالم وإما حجر. الحجر ليس من الإنسان، الإنسان ليس محفوظا في الحجر حتى تصح هذه القسمة. إذن لكي تصح القسمة لا بد أن يكون المقسم محفوظا في جميع الأقسام. بعبارة أخرى، لا بد من صدق المقسم على جميع الأقسام. إذا ضممنا المقدمة الأولى إلى المقدمة الثانية ماذا نقول؟ نستنتج أن الصلاة التي تنقسم إلى صحيحة وفاسدة. زين، ما هو المقسم؟ المقسم الصلاة. زين، الأقسام الصحيح والفاسد. ويشترط بمقتضى المقدمة الثانية أن يكون المقسم منحفظا في كلا القسمين، فالصحيح صلاة والفاسد صلاة. وهذا يعني أن الصلاة التي هي المقسم استعملت في الأعم من الصحيح والفاسد. وإلا لو كانت الصلاة مستعملة في الصحيح، يعني لو كان المقسم هو الصلاة الصحيحة ثم نقول الصلاة إما صحيحة وإما فاسدة،
فهذا تقسيم للشيء إلى نفسه ولا غيره، وهذا باطل. إذن للحفاظ على صحة التقسيم لا بد أن نقول أن المقسم وهو الصلاة محفوظ في الصحيح وفي الفاسد، وهذا يعني أن الصلاة مستعملة في الصحيح والفاسد. الأعم كمل الاستدلال أو لم يتم لحد الآن؟ بعدنا ما كملنا الاستدلال، لأن لحد الآن شنو ثبتنا؟ ثبتنا الاستعمال، أن المقسم استعمل في الأعم. احنا ايش نثبت؟ نثبت الوضع. فنضيف المقدمة الثالثة. المقدمة الثالثة: والأصل في الاستعمال، إما أصالة الظهور أو أصل عقلاء آخر، الأصل في الاستعمال أن يكون استعمالا حقيقيا وليس استعمالا مجازيا. فاستعمال لفظ الصلاة في الأعم هو استعمال حقيقي، وإذا كان استعمالا حقيقيا فمقتضى ذلك أن المعنى المستعمل فيه هو المعنى الحقيقي. المعنى المستعمل فيه هو المعنى الحقيقي، ولو كان المعنى المستعمل فيه هو المعنى المجازي لما كان الاستعمال حقيقيا. الخلاصة من خلال التقسيم فهمنا أن الصلاة مستعملة في الأعم من الصحيح والفاسد. هل فهمنا مستعملة في الأعم من المقدمة الأولى والمقدمة الثانية؟ زين، إذا كانت مستعملة في الأعم فما هو المستعمل فيه؟ هو الأعم. زين، هذا استعمال حقيقي أو مجازي؟ الأصل في الاستعمال أن يكون حقيقيا، وإذا كان الاستعمال حقيقيا هذا يعني أن المستعمل فيه وهو المعنى هو المعنى الحقيقي الذي وضع له اللفظ. والنتيجة إذن لفظ الصلاة موضوع للأعم. هذا هو الدليل الثالث. هذا واضح إن شاء الله. الجواب يقول المصنف قدس سره: صحيح، نلتزم بأن التقسيم هنا يدل بالنتيجة على الوضع للأعم، ولكن بشرط: إذا لم يقم دليل صحيح على أن الوضع للصحيح. أعيد لك عبارة الآخر، يقول: نلتزم بأن صحة التقسيم والاستعمال يدل على ماذا؟ على الوضع للأعم، لكن بشرط ما لم يدل دليل على خلافه. يعني شنو على خلافه؟ يعني ليس على الأعم وإنما الوضع للصحيح. وقد قام الدليل على خلافه، إذ ثبت في الأدلة التي ذكرناها للصحيح أنه على الأقل 3 من الأدلة قوية ومقبولة. وإذا قام الدليل على الصحيح فلا نصل إلى الاستدلال بصحة التقسيم على الوضع للأعم، لأن الاستدلال بصحة التقسيم على الوضع للعام مشروط بعدم قيام الدليل على خلافه، وقد قام الدليل على
خلافه. هذا جواب الآخوند الخراساني. طبعا أنت ترى أن هذا الجواب يعني ليس بالمقدار المطلوب اللي يريده، ولذلك الأفضل أن نجيب بطريقة أخرى. فنقول نناقش في المقدمة الثالثة اللي هي شو تقول المقدمة الثالثة؟ الأصل في الاستعمال أن يكون استعمالا حقيقيا. فنقول ما يقتضيه التقسيم، غاية ما يقتضيه التقسيم هو أن المقسم استعمل في الأعم، ولكن الاستعمال أعم من كون المستعمل فيه هو المعنى الحقيقي أو المعنى المجازي. من قال لكم كل استعمال لا بد أن يكون شنو؟ استعمالا حقيقيا. إن قلت نستدل بأصالة الظاهر من الاستعمال أن يكون شنو؟ الأصل في الاستعمال أن يكون حقيقيا. الجواب هذا أصل عقلائي، وقد قلنا فيما سبق أن القدر المتيقن من الاستفادة من الأصول العقلائية هو العمل بهذه الأصول في تشخيص مراد المتكلم، لا في تشخيص الوضع والمعنى الحقيقي أو المجازي كما بينا. هو لتشخيص المراد، مراد المتكلم ما هو، أما الموضوع له ما هو. فالأصول العقلائية لا تجري لتشخيص الوضع، وإنما تجري لتشخيص المراد، وكلامنا في تشخيص الوضع. فهذه الأصول العقلائية لا تجري، فلا نستطيع أن نقول الأصل في الاستعمال أن يكون استعمالا حقيقيا. إذن هذا الدليل لا يمكن الالتزام به. قال ومنها، اللي هو الدليل الثالث، ومنها صحة التقسيم إلى الصحيح والسقيم. سجع لطيف، إلى الصحيح والفاسد، يعني صحة التقسيم إلى الصحيح والسقيم. بعد ما كمل والمقسم يشترط أن يكون محفوظا في الأقسام. إذن المقسم استعمل في الأعم، والأصل في الاستعمال أن يكون استعمالا حقيقيا. وفيه أنه التقسيم، وفيه أن التقسيم إنما يشهد على أنها يعني ألفاظ العبادات التي تقسم إلى الصحيح والسقيم، أن ألفاظ العبادات موضوعة للأعم. التقسيم يشهد على أنها موضوعة للأعم، لكن بشرط لو لم تكن هناك دلالة ودليل على كون ألفاظ العبادات موضوعة للصحيح. التقسيم يدل على الوضع للأعم بشرط أن لا نجد دليلا على الوضع للصحيح. وقد عرفتها. شنو عرفتها؟ الأدلة على الوضع للصحيح.
فلا تصل النوبة إلى دلالة التقسيم على الأعم. إذا لابد أن نؤول ونقول التقسيم، إذن التقسيم لم يحصل بلحاظ المعنى الحقيقي، وإنما التقسيم حصل شنو؟ بلحاظ المعنى ولو كان مجازيا، مو شرط أن يكون التقسيم للمعنى الحقيقي. فلا بد أن يكون التقسيم حينئذ إذا كانت الأدلة للصحيح لا بد أن يكون التقسيم بملاحظة ما يستعمل فيه اللفظ، يعني المعنى المستعمل فيه سواء كان هو المعنى الحقيقي أم كان هو المعنى المجازي، بملاحظة ما يستعمل فيه اللفظ ولو بالعناية، ولذلك يكون شاملا للفاسد وإن كان شموله للفاسد شمولا مجازيا. فالتقسيم يكفي في صحته الاشتراك في المعنى المستعمل فيه سواء كان هو معنى حقيقي أو كان هو معنى مجازي، لكن الوضع لمن يكون بالأدلة يكون للصحيح فقط وفقط. هذا جواب الآخون اللي قلنا هذا الجواب لا يكفي، هذا الجواب لا يكفي، لأن هنا الاستعمال شيخنا الاستعمال حقيقي لو مجازي وحدة منهم. حينما يستعمل المقسم فيستعمله استعمالا حقيقيا أو يستعمله استعمالا مجازيا. إن قلت استعمال حقيقي نقع في المشكلة، وهي أن المعنى الحقيقي هو الصحيح فيلزم تقسيم الشيء إلى نفسه ولا غيره. إن قلت استعمالا مجازيا هو استعماله في الصحيح ليس استعمالا مجازيا بل هو استعمال حقيقي. إن قلت لا الأعم من المجازي والحقيقي كلاهما مقصود، أقول لا يمكن أن يقصد الاستعمال المجازي والحقيقي في استعمال واحد. إذن الجواب الصحيح ما هو؟ الجواب الصحيح ما ذكرناه قبل قليل، ما ذكرناه، وهو أنه من قال أن الأصل في الاستعمال أن يكون استعمال حقيقي، لا، ما يستدل به هو الأصل العقلائي، والأصل العقلائي لا يجري في هذا المورد. ومنها الدليل الرابع على الوضع للأعم هو الاستدلال بجملة من الروايات التي استعملت ألفاظ العبادات في الأعم من الصحيح والفاسد، أو بالدقة لا، استعملت ألفاظ العبادات في الفاسد. عندنا مجموعة من الروايات أطلقت اسم الصلاة أو لفظ الصوم أو لفظ الحج على ماذا؟ على العبادة الفاسدة، فاستعملت هذه الألفاظ في الفاسد. نضيف لها بعد والأصل في الاستعمال أن يكون استعمالا حقيقيا. إذن استعمال هذه الألفاظ في الفاسد يكون استعمالا حقيقيا، والنتيجة إذن هذه الألفاظ موضوعة للأعم، وإلا لو كانت موضوعة للصحيح لما كان استعمالها استعمالا حقيقيا في الفاسد. لو موضوعة للصحيح فاستعمالها في الفاسد يكون استعمالا مجازيا وليس استعمالا حقيقيا. بينما هذه الروايات استعملت ألفاظ العبادات في الفاسد استعمالا حقيقيا، إذن هي موضوعة للأعم. ونضرب مثالين لهذه الروايات. المثال الأول هو الرواية التي تقول، نقرأ نص الرواية من الكتاب. قال:
ومنها، خلينا نقرأ هذا المطلب شرحناه، ومنها استعمال الصلاة وغيرها، في غيرها يعني كالصوم والزكاة والحج وغير ذلك، في غير واحد من الأخبار، في أخبار كثيرة. أين استعملت؟ في الفاسدة، استعملت في الفاسد. بعد أنت كمل. والأصل في الاستعمال أن يكون حقيقيا، وهذا يعني أن هذه الألفاظ موضوعة للأعم. زين، نذكر مثالين. المثال الأول كقوله عليه الصلاة والسلام: بني الإسلام على 5: الصلاة والزكاة والحج والصوم والولاية، ولم يناد أحد بشيء كما نودي بالولاية، ولاية أهل البيت سلام الله عليهم. فأخذ الناس ب4، الناس يعني العام، فأخذ الناس ب4 وتركوا هذه، يعني تركوا الولاية. فلو أن أحدا صام نهاره وقام ليله ومات بغير ولاية لم يقبل له صوم ولا صلاة. لا يسمعون الجماعة ويقولون الشيخ طائفي، يعني خاف يسمعنا عرعور يعني. زين، كيفية الاستشهاد بهذه الرواية. نستشهد ب3 فقرات. الفقرة الأولى قوله عليه السلام: فأخذ الناس ب4. أخذ الناس ب4، يعني هي ال4: الصوم والصلاة والحج والزكاة. أخذ الناس يوم الناس العام بدون ولاية، أخذوا بال4، فأطلق الألفاظ ال4: صوم وصلاة وحج وزكاة على فعلهم، مع أنهم تركوا الولاية، مع أن فعلهم بدون ولاية باطل وفاسد. فأطلق هذه الألفاظ على صلاتهم وصومهم وحجهم وزكاتهم مع أنها باطلة، يعني استعملت هذه الألفاظ في الفاسد. والأصل في الاستعمال أن يكون حقيقي. طبعا هذا الاستدلال لا يخفى عليك مبني على القول بفساد عمل المخالف، لأن عند بحث أن عمل المخالف صحيح أم باطل، أغلب فقهائنا ذهب إلى كونه باطلا. فإذا كان عمل المخالف باطلا فكيف أطلق عليه الإمام سلام الله عليه وقال أخذوا بال4، يعني أخذوا بالصلاة والصوم والحج والزكاة، يعني استعمل هذه الألفاظ في الأعمال التي صدرت من المخالف مع كونها فاسدة. والأصل في الاستعمال أن يكون استعمالا حقيقيا. إذن هي حقيقة في الفاسد، يعني حقيقة في الأعم من الصحيح والفاسد. هاي الفقرة الأولى. الفقرة الثانية قال: فلو أن أحدا صام نهاره وقام ليله ومات بغير ولاية. زين، إذا هو مات بغير ولاية فصوم نهار، صوم باطل أم صحيح؟ قلنا باطل، مع أن الإمام ماذا عبر عنه؟ صام، فأطلق لفظ الصوم على هذا العمل الفاسد. والأصل في الاستعمال أن يكون استعمالا حقيقيا. هاي الفقرة الثانية. الفقرة الثالثة: ومات بغير ولاية لم يقبل له صوم ولا صلاة. لم يقل عمله ليس صلاة وليس صوما، ما قال ليس صلاة ولا صوم، وإنما قال لم يقبل.
يعني صلاته وصومه فاسد، فأطلق لفظ الصلاة ولفظ الصوم على هذا العمل الفاسد والباطل. والاستعمال الأصل فيه أن يكون استعمالا حقيقيا. إذن استدللنا بثلاث فقرات من هذه الرواية. لذلك يقول كيفية الاستدلال: فإن الأخذ بالأربع، في قوله طبعا هذا الاستدلال بالفقرة الأولى، فأخذ الناس بأربع، فإن الأخذ بالأربع لا يتحقق ولا يصدق الأخذ بالأربع إلا إذا كانت أسامي للأعان. كانت الأربع، إلا إذا كانت هذه الأربع وهي الصلاة والصوم والحج والزكاة هي أسامي للأعان، وإلا لو كانت أسامي للصحيح، لو كانت فقط أسامي للصحيح وموضوع للصحيح، فلا يصدق على المخالف أنه قد أخذ بالأربع، بل أخذ بماهيات أخرى غير الأربع. لو كانت ماهية الصلاة موضوع للصحيحة، فما صدر من المخالف لا يسمى أخذا بالصلاة، وإنما يسمى بأمر آخر. لكن بما أن الإمام سماه أخذا بالأربع، إذن الوضع يكون للأعان. فإن الأخذ بالأربع لا يكون استحقوا بناء على بطلان عبادات تارك الولاية، يعني بناء على هذا الرأي، وهو الرأي الذي يقول عبادات المخالف باطلة. بناء على هذا الرأي، بناء على بطلان عبادات تارك الولاية، فإن الأخذ بالأربع لا يكون ولا يتحقق إلا إذا كانت أسامي للأعان، وإلا لما صدق عليه الأخذ. هذا الحديث الأول. الحديث الثاني وقوله عليه السلام: دع الصلاة أيام أقرائك. دع الصلاة أيام أقرائك. وبيان الاستدلال يكون ببيان مقدمات. المقدمة الأولى: الصلاة متوقفة على شرطها، وهو الطهارة الباطنية التي تتحقق عند الإنسان، الطهارة من الحدث الأصغر ومن الحدث الأكبر. ولذلك لا تكون الصلاة صحيحة إلا مع طهارة. أخليها مقدمة. ثانيا: هذه الرواية فيها نهي أو قل أمر بترك الصلاة. دع الصلاة أمر بترك الصلاة، بعبارة أخرى هو نهي عن فعل الصلاة بالنسبة للمرأة الحائض. المقدمة الثالثة: والأمر والنهي حكمان تكليفيان، يعني سواء كان أمرا بالفعل أو أمرا بالترك أو زجر عن الفعل، كل هذه هي أحكام تكليفية. المقدمة الثالثة للرابعة. الرابعة. المقدمة الرابعة: ونحن نعتقد أن الأحكام التكليفية مشروطة بالقدرة، إذ يستحيل التكليف بغير المقدور. المقدمة الخامسة:
المرأة الحائض قادرة على الصلاة الصحيحة أم غير قادرة على الصلاة الصحيحة؟ الجواب غير قادرة على الصلاة الصحيحة، لأننا قلنا في المقدمة الأولى الصلاة الصحيحة تتوقف على الطهارة، والمرأة الحائض فاقدة للطهارة، فهي عاجزة وغير قادرة عن أداء الصلاة الصحيحة، هي عاجزة عن الصلاة الصحيحة. إذا تبينت هذه المقدمات الخمس نقول حينما قال دعي الصلاة أيام أقرائك، فالصلاة هنا استعملت في الصحيح أم استعملت في الأعم؟ يعني استعملت في الصحيح أو استعملت حتى في الفاسد؟ إن قلنا استعملت في الصحيح فهذا معناه أن الخطاب التكليفي سواء كان نهيا أو أمرا، الخطاب التكليفي بالصلاة الصحيحة توجه إلى المرأة الحائض، وهذا مستحيل، لأن الصلاة الصحيحة غير مقدورة للحائض، وقد ثبت في محله أنه كما يستحيل الأمر بغير المقدور هكذا يستحيل النهي عن غير المقدور. يعني مثلا الطيران في السماء مقدور أو غير مقدور؟ غير مقدور. الأمر به مستحيل، يعني المولى لا يستطيع أن يقول لك طير في السماء، وهكذا لا يستطيع أن ينهاك، يعني لا يستطيع أن يقول لا تطر في السماء، فهو أمر غير مقدور، فهذا الأمر أو النهي لغوي مستحيل لا يصدر من المولى الحكيم. فإذا كانت المرأة الحائض عاجزة عن الصلاة الصحيحة فكيف ينهاها المولى عن الصلاة الصحيحة أو يأمرها بترك الصلاة الصحيحة؟ هي عاجزة عن الصلاة الصحيحة. فإذا إذا حملنا كلمة الصلاة في قوله دع الصلاة أيام أقرائك، إيش راح يصير معناها؟ معناها دع الصلاة الصحيحة أيام أقرائك، والصلاة الصحيحة غير مقدورة لها حتى تؤمر بتركها أو حتى تنهى عن فعلها، هذا مستحيل. فنضطر أن نقول إذن المراد من الصلاة هنا هو الصلاة الفاسدة، فدع الصلاة أيام أقرائك أي إن هذه الصلاة هي صلاة فاسدة، الصلاة أيام أقرائك صلاة فاسدة، فاستعمل لفظ الصلاة في الصلاة الفاسدة، والأصل في الاستعمال أن يكون استعمالا حقيقيا، وهذا يعني أن لفظ الصلاة موضوع للأعم من الصحيح والفاسد. قال وقوله عليه السلام دع الصلاة أيام أقرائك، كيفية الاستدلال ضرورة أنه لو لم يكن المراد منها، يعني من الصلاة، لو لم يكن المراد من الصلاة هنا، لو لم يكن المراد منها الفاسدة، بل كان المراد الصحيحة، لزم عدم صحة النهي عنها. إذا كان المراد مو الفاسدة وإنما كان المراد هو الصحيحة، لزم عدم صحة النهي عن الصلاة الصحيحة. لماذا؟
لماذا؟ لعدم قدرة الحائض على الصحيحة منها، يعني من الصلاة. وإذا كانت الحائض عاجزة عن الصلاة الصحيحة فالنهي عنها مستحيل ولغوي، كما لو قال لا تطر في السماء، هو عاجز عن الطيران، فكيف يقول له لا تطر في السماء؟ والنتيجة لدينا مجموعة من الروايات استعملت لفظ الصلاة وشبهه في الفاسد، والأصل في الاستعمال أن يكون حقيقيا، إذن الوضع للأعم وليس الوضع للصحيح. المصنف قدس سره يجيب عن هذا الدليل الرابع أولا بجواب مشترك بين المثال الأول وهو الرواية الأولى والمثال الثاني وهو الرواية الثانية، ثم يجيب بأجوبة خاصة بكل رواية. أما الجواب المشترك فيقول لو سلمنا أن هذه الألفاظ استعملت في الفاسد، ولكن من قال لكم أن هذا الاستعمال هو استعمال حقيقي ويدل على كون المعنى حقيقيا؟ كما قلنا في الرد على الدليل الثالث، الاستعمال أعم من الحقيقة. إن قلت الأصل في الاستعمال هو الحقيقة، الجواب هذا أصل عقلائي، والأصل العقلائي يستفاد منه في تشخيص المراد وليس في تشخيص الوضع وأنه معنى حقيقي أو معنى مجازي. التردد في المعنى الحقيقي والمعنى المجازي لا يستفاد فيه بالأصول العقلائية أو من الأصول العقلائية، لأن الأصول العقلائية لتشخيص المراد بعد الفراغ عن معرفة المعنى الحقيقي والمعنى المجازي. إذا شو نقول هذا الاستعمال هو أعام من كون استعمال حقيقي أو مجازي. قد يكون هنا الاستعمال هو استعمال مجازي، لذلك يقول وفيه أن الاستعمال أعم من الحقيقة. هذا جواب علمي للرواية الأولى والرواية الثانية. صحيح استعمل في الفاسد، ولكن الاستعمال أعم من الحقيقة. من قال أن الاستعمال يدل على كون هذا المعنى المستعمل فيه هو المعنى الحقيقي؟ لا يمكن أن يكون المعنى المستعمل فيه معنى مجازي. هذا الجواب العام. أما الأجوبة الخاصة فنأتي إلى الرواية الأولى. نقول الرواية الأولى الفقرة الأولى فيها اللي شنو الفقرة الأولى؟ قوله عليه السلام شنو؟ فأخذ الناس بأربعة، وبينا كيفية الاستدلال بها. الجواب الإمام هنا سلام الله عليه تجوز في كلمة الأخذ وليس في كلمة الأربع وهي الصلاة والصوم والحج والزكاة. توضيح ذلك: الأخذ على نوعين. النوع الأول الأخذ الحقيقي الواقعي الذي هو مطابق لما أراده الله سبحانه وتعالى، مطابق للواقع. النوع الثاني الأخذ الاعتقادي اللي عبر عنه بالجهل المركب، هو يأخذ بالأمر اعتقادا منه بكونه صحيحا. إذا اتضح ذلك نقول الموالون لأهل البيت سلام الله عليهم أخذهم بهذه الأمور
هو أخذ واقعي حقيقي اعتقادي مطابق للواقع. أما أخذ العام بالأربع وترك الولاية فهذا الأخذ هو أخذ اعتقادي، أي أخذوا بالصلاة والصوم والحج والزكاة باعتقاد أنها صحيحة بدون ولاية، وإن كان اعتقادهم مخالفا للواقع ونوع من الجهل المركب. ولذلك الإمام عبر بالأخذ وقصد الأخذ الاعتقادي ولم يقصد الأخذ الواقعي، ولذلك يصدق عليه أنهم أخذوا بالأربع. وتجوزنا وتصرفنا في أي كلمة؟ في كلمة الأخذ. قلنا مقصودنا من الأخذ أنهم صلوا وصاموا وزكوا وحجوا باعتقاد أنها صحيحة. هذا لا يعني أننا نطلق عليها اسم الصلاة واسم الصوم واسم الحج والزكاة حتى يكون الاستعمال دليلا على الوضع للأعان. واضح هذا إن شاء الله؟ قال ولكن الاستعمال مثل يحتاج إلى قرينة بما أنه لم يذكر القرينة، هذا دلالة على أنه هذا المعنى الحقيقي، وإلا لنصب قرينة. يعني أصالة عدم القرينة هم أصل عقلائي، هذا رديناه بالدرس السابق. قلنا قد يستدل بأصالة عدم القرينة، هذا أصل عقلائي يستعمل لتشخيص المراد وليس لتشخيص الواضح. مع هذا الرد الثاني طبعا مختص بالرواية الأولى، مع أن المراد في الرواية الأولى هو خصوص الصحيح. طبعا نحن نؤمن أنه خصوص صحيح، هذا ما تعرضنا نحن. الآن ردينا على الأخذ، قلنا الأخذ هو الأعان أو الأخذ المراد به هو الأخذ الاعتقادي. إذا لا يلزم الوضع للأعان، نكمل هذا المطلب. إذا لا يلزم الوضع للأعان إذا الوضع لمن؟ الوضع للصحيح. زين، ما هو الدليل على الوضع للصحيح؟ الأدلة السابقة، لكن قرينة أكو في الرواية تدل على الصحيح، وهو قول الإمام سلام الله عليه بني الإسلام على أربع. زين، الإسلام يبنى على أي شيء؟ على هذه الأربع الصحيحة أو الفاسدة؟ من الواضح أنها صحيحة. لذلك يقول المراد هو خصوص الصحيح بقرينة أنها مما بني عليها الإسلام، والإسلام إنما يبنى على العبادة الصحيحة وليس على العبادة الفاسدة. زين، إن قلت كيف أطلقها الإمام على عبادات المخالفين؟ أقول لاعتقاده صحتها ولا ينافي ذلك. يعني شنو لا ينافي ذلك؟ يعني لا ينافي أن المراد هو العبادات الصحيحة، لا ينافي ذلك بطلان عبادة منكر الولاية. يعني كأن المستشكل يقول إذا كان المراد من الأربع هو الصحيح فكيف أطلقها الإمام على عبادات المخالف مع أن عبادات المخالف باطلة؟ إذا كان هو الصحيح شلون يطلقها على الباطل؟ الجواب لا توجد مناقضة، إذ لعل أخذهم بها، أخذ الناس بها يعني بالأربع، إنما كان بحسب اعتقادهم. يعني يا أخذ الأخذ الاعتقادي المخالف للواقع، لا حقيقة، لا الأخذ الحقيقي الذي هو أخذ شيعة أهل البيت سلام الله عليهم. وذلك الأخذ الاعتقادي لا يقتضي استعمال هذه الألفاظ في الفاسد أو الأعان، بل استعملت في الصحيح الحقيقي أو الصحيح بحسب الاعتقاد، فهي مستعملة في الصحيح. لكن يا صحيح
فالصحيح الواقعي للشيعة وفي الصحيح الاعتقادي لغير الشيعي، فاستعملت في الصحيح ولم تستعمل في الأعم من الصحيح والفاسد. ونفس الجواب نذكره في الفقرة الثانية للاستدلال في الرواية الأولى. اللي شنو الفقرة الأولى؟ الفقرة الثانية: فلو أن أحدا صام نهاره وقام ليلة ومات بلا ولاية إلى آخر الرواية. فالإمام أطلق الصوم على عمل المخالف. الجواب شنو؟ الصوم هنا استعمل في الصحيح، ولكنه بالنسبة للمخالف يا صحيح الصحيح الاعتقادي وليس الصحيح الواقعي. والاستعمال في قوله فلو أن أحدا صام نهاره إلى آخره كان كذلك، يعني شنو كان كذلك؟ أي بحسب اعتقادهم أنه هو الصحيح. طبعا أكو جواب ثاني يختص بالفقرة الثانية: صام نهاره، وهو شنو الجواب الثاني؟ أن الإمام أطلق لفظ الصوم على هذا الصوم الفاسد بدون ولاية، أو أطلق لفظ الصلاة على الصلاة الفاسدة مجازا. المجاز يراد علاقة مشابهة، نقول المشابهة في الشكل، صلاة المخالف أو صوم على الأقل الصوم، والصلاة تختلف. الصوم صوم المخالف يشابه ويشاكل ظاهرا صوم الصحيح، الصوم الصحيح. فبسبب المشاكلة والمشابهات والظاهر أطلق الإمام سلام الله عليه لفظ الصوم على الصوم وإن كان فاسدا وباطلا. قال أو عطف على شنو؟ على قوله كان كذلك. كان كذلك أي بحسب اعتقادهم، هذا جواب. الجواب الآخر: أو أطلقها مجازا لعلاقة المشابهة والمشاكلة، لأن الصوم الباطل يشبه الصوم الصحيح ظاهرا، فأطلق عليه لفظ الصوم مجازا. وهذا لا يعني كونه مع استعمالا حقيقيا، بل هو استعمال مجازي، وإذا كان استعمالا مجازيا فلا يدل على الوضع للأعم بل الوضع للصحيح. أما الرواية الثانية تأتي. والحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وآله الطاهرين.